السلام عليكم الأخوات، نتمنى تكونوا بخير إن شاء الله في أفضل الأحوال يا ربي. رجعنا لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو إن شاء الله بغيت نهضر على اللاعب المحترف ديالنا الدولي المغربي أسامة الإدريسي اللي كيلعب في فاينورد الهولندي، اللي توج مؤخرا الدوري الهولندي. يعني مبروك لأسامة، كان أحد الأسباب الرئيسية في تتويج فريقه فاينورد. وليد الركراكي الناخب الوطني قام استدعاه في اللائحة الأولية للمنتخب الوطني. في هاد المسألة اللي بغيت نهضر عليها أنه أسامة الإدريسي من اللاعبين القلالين اللي كاينين بحالو في المنتخب الوطني. البروفايل ديالو تقريبا منعدم. إلا جينا نشوفو بوفال، المركز اللي كيلعب فيه بوفال وزلزولي، أسامة الإدريسي هو اللي كيقصد الشبكة أكتر منهم، عكس بوفال وزلزولي اللي مهاريين أكثر. وهاد المسألة محتاجها المنتخب الوطني، خصوصا أنه اللاعب يعني عاد مستواه ديالو كما كان وأصبح حاسم وعنده حس تهديفي رائع. على داك الشيء غتكون إضافة مهمة للمنتخب الوطني، بالتأكيد يندمج مع المنظومة ويستغل القدرات ديالو لخدمة المنتخب بحال الفريق ديالو. على داك الشيء كنشوف أنه لصالح المنتخب يكون بحال هذا البروفايل، خصوصًا مع المنتخبات اللي كنعانيو معاها. عنده تسديدات تبارك الله ما شاء الله، يعني كما كنسميه روبي، يعني تقريبًا واحد التسديدات قطرية، يعني كتكون متقنة. على داك الشيء كنشوف اللاعب غيقدم إضافة إن شاء الله، والأهم هو أنه يستمر ويندمج مع المنظومة ديال السي وليد الركراكي، وكنتمناو له التوفيق ومبروك عليه الفوز باللقب الهولندي، وإن شاء الله يقدم إضافة مرجوة.